هذو 4 ترقعوا دابا هنا فاش كنهار هذا راه كتبان لك قداش هي تقولي فلاد راه ما غارقش. يا سلام يا سلام، هادشي واعر رائع تاع شيومه. واويلي يا بنيتي. ولكن العومة عاوتاني العومة لا ناري ناري تموتي تبارك الله. هانتوما يا البنات كيف ما كتشوفوا الامواج. قال ليك هذا البحر تاعو، هذا البحر زعما ياك، والامواج هما قوموه. دابا البحر ملي كيسرح لداخل راه هو البحر، والموجات هو قومه اللي كيحاربون مع الحجر. وعسلام اخويا، عسلام على سلامك اخويا سي محمد. على موجة كي كدير المهدي، موجة كتجي يا سلام يا سلام يا سلام. هيا طالعة هيا طالعة هيا طالعة. هادي الرسات هاديك اللي رجعات.
برافو عليك. انتم يا البنات قربت هنايا لهاد البلاصه هادي حدا البحر. انا كيعجبوني المواج وكيعجبني هذا الجو ديال البحر، وكيعجبني سبحان الله هذا الصوت ديال المواج ديالو. شوفوا هاد البلاصه هادي انتوما سبحان الله. يا الرمل هادي وشوفوا كيفاش ولات سبحان الله حجرات. ها نتوما حنا جينا قربنا شويه الماء سبحان الله العظيم. شوفوا الجو كيفاش داير. داكشي اللي كنت كنصور لكم من الفوق ها هو هنا راه خربت لعندو. ها هو كلمه ها هو نعم. شوفوا سبحان الله انتم. شو هاد العويد هذا معرفت منين جا هاد الخشيبه. سمعوا هاد الصوت ديال المواج يا البنات. هانتوما يا البنات البليصه فين كنت انا طلعت باش كنقرب لكم باش تشوفوا كيفاش دايره هاد الدنيا. راه زوينه غزاله تبارك الله. ها هو كالمهدي شفتوه هو وياسمين تماك الصياده. هاد البلاصه هياك الناس اللي كيبغيو يفوجوا يدوروا كيهبطوا.